السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نسافر بكم لواحد المكان اللي هو جميل بزاف، اللي هو منطقة فينت اللي كتواجد بورزازات. غادي نشوفوا واحد المناظر خلابة ما شاء الله على الطريق، وغادي نشوفوا احسن مناظر اللي كاين في منطقة اللي في دوار فينت بواحد الطريقة اللي احترافية. غادي نوريكم بزاف البلايص اللي هما زوينين بزاف اللي تقدروا تكونوا ما عمركم شفتوه في مدينة ورزازات. وهاد البلاصة اكيد ملي غتشوفوا هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي تبغيو انكم تمشيو ليها، حيت فيها واحد المناظر اللي زوينة بزاف، لا من ناحية ديال الصخور في الطريق ولا ملي غادي نوصلوا للمنطقة ديال فينت وغادي نكتشفوها ونكتشفوا الناس ونكتشفوا الطبيعة اللي كاين تما والاجواء اللي كاين تما، واكيد غيعجبكم الحال وغتبغيو تزوروها. الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ديالي ما تنساوش ديروا واحد like واشتراك باش ان شاء الله تشجعونا على هذا المحتوى ونبقاو نكتشفوا مناطق جديدة وتشوفوا شي بلايص اللي هي زوينة. شوفوا ما شاء الله كيفاش دايرين هاد المناظر. المهم نخليكم في الطريق تستمتعوا بهاد المناظر الخلابه، وان شاء الله ملي غادي نقربوا المنطقة اللي كتبان لكم راها منطقة خضراء، وغادي نزيدوا ان شاء الله نكتشفوا معكم هاد المنطقة باذن الله. يلا نخليكم مع هاد المناظر الزوينة، ما تنساوش ديروا لنا ديك like ما خاصني والو. على سيس الله يحفظك، مرحبا بكم في فينت واحد فينت. الله يحفظك. دابا غنمشيو لواحد البلاصة فيها الحنش، داك الحنش الكبير اللي وريت. نعم نعم، صراحة جميل جدا. هادشي زوين. هادشي البلايص اللي مرحبا بكم معنا، مازال غادي نكتشفوا بزاف ديال المناطق اللي زوينة. ما تمشيو فين، خليكم معنا في هذا ال vlog. تحياتي. أهلا بكم في هذا المكان الرائع جدا، صراحة مكان جميل جدا وهادئ. صراحة زوينة بزاف. منطقة فينت كتواجد في مدينة ورزازات، الجبال تبارك الله ما شاء الله، والمناظر والطبيعة الخلابة. هيا بنا نكتشف هذا المكان، صراحة المكان رائع جدا. هيا هيا. روعة، مكان جميل جدا. هذا كيخرج لنا شي واحد ولا شي حاجة. صراحة مكان جميل جدا وهذا رائع. هيا بنا. دخلت فيهم التمر. مكان جميل جدا، إنه التمر. انظر لإلهي، تمر طازج. هل صالح للأكل؟ طبعا، من أجل البقاء. حلو والله، يبقى حلو. نعم هذا رمان، رمان بالي ديال العنب ما شاء الله. هادشي تبارك الله روعة. جميل جدا رائع. صراحة أسمع صوت غريب جدا هنا، ربما يجب علينا. لا دري شي كلاب جايين. هاي وجدت التمر. ومن بعد الاخوان ما اكتشفنا هاد المناظر الخلابه تبارك الله اللي صراحة زوينة بزاف، واكيد اكيد غتكون عجبتكم ان شاء الله. غادي نكملوا الوجهة ديالنا باش ندخلوا للعمق ديال فينت، العمق اللي مازال غادي تزيدوا تكتشفوه معنا، شي حوايج اللي مازال غادي نشوفوهم زوينين بزاف. لهذا ما تمشيو فين وخليكم معنا، غتشوفوا شي حوايج اللي زوينين بزاف. واحد الوادي اللي صراحة رائع دايز ما بين الجبال في المنطقة، وغادي نطلعوا عاوتاني نكتشفوا ان شاء الله شي حوايج اللي هما زوينين بزاف. المهم بقاو معنا وزيدوا استمتعوا بهذه المناظر الخلابه ان شاء الله. يلا تنشوفوا ان شاء الله في اخر الفيديو. السلام عليكم، أنا اسمي محمد وأنا من هذه المدينة. مرحبا بكم هنا. أهلا، أنا اسمي يوسف، أنا أيضا من هذه المنطقة. مرحبا بكم هنا ومرحبا بنا جميعا. هل يمكنك التقاط لي صورة؟ نعم طبعا يمكن فعل ذلك. ها، شكرا لك، شكرا لك يا أخي العزيز. أهلا بكم ومرحبا بكم يا أصدقائي. نحن في عمق جبال الأطلس، هذه الجبال الجميلة جدا، وهذه البحيرة التي تنظرون إليها صراحة منطقة جميلة جدا وخضراء. مرحبا بكم مرة أخرى، أتمنى أن تزوروا هذه المنطقة، إنها رائعة رائعة جدا. انظروا إلى هذا المنظر الجميل، صراحة جيد. وهنا غادي نحاولوا أننا نتمشاو ونصوروا لكم بزاف ديال البلايص اللي غادي تشوفوهم وغادي تكتشفوهم لأول مرة طبعا، لأن قليل ديال الناس اللي كيوصلوا هنايا وقليل ديال الناس اللي كيعرفوا على هذه المنطقة. ما شاء الله تبارك الله. أهلا، كيف جاتكم المنطقة؟ قولوا لي كي جاتكم هذه المنطقة، واش زوينة ولا ماشي زوينة؟ المهم خليوا لي الرأي ديالكم في التعاليق الإخوان. إن شاء الله مازال غادي نكتشفوا بزاف ديال البلايص. ما تنسوش like الإخوان واشتراك في القناة باش ديما يوصلكم إن شاء الله الجديد. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نغرق طيب. كانوا رائع جدا. هاي صديقي يا رفاق، أنا عارق في هذا الجبل. Hey guys, please wait. صايب شيروب صايب. الطريق وعرة جدا. نحن ثلاث شبان في هذا المكان، يجب أن نبقى على قيد الحياة بأي طريقة كانت. المكان وعر جدا من أجل البقاء. نحن في مهمة من أجل البقاء، حيث يجب أن نبقى هنا 3 أيام بدون أكل، ولكن بقرعة ماء. لدينا فقط يطر من الماء. أنا مع محمد هنا، والدم محمد ويوسف. يا ترى هل سنبقى على قيد الحياة أم لا؟ 3 أيام لدينا. الطريق وعرة جدا هنا. يا إلهي. هاي لا تنسوا الاشتراك يا رفاق. المكان رائع جدا بكل المقاييس. يمكنكم المجيء إلى هنا، إلى هذه الواحة الرائعة جدا في مدينة ورزازات، واحة فينت. صراحة جميل. هذا الكرموس لم يوجد بعد، كنت سأكل. كان رائع جدا. أعطوني رأيكم، كيف يبدو لكم هذا المكان؟ رائع جدا. كنت كنصايب هذيك شحال. طيب ناضي. طيب جا مقصد. صوت مزيان. ما نكفيهاش مزيان. لا هو مكسبنا. رزين قدام شي كده باش من نصف. هنا نحن في أعلى القمة. في أعلى القمة ما اسمه، لكن سنذهب إليه. واو، حيدوا لي راسه. غير هو اللي جاي كي قال الفاصل.